Oui سكان المملكة، كي راكم؟ ça va؟ مرحبا بكم في destination خرات عليك. هذا راه ينقلب، زيد قلب، زيد تشقلب. Oui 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 oui، لاستيك عطاه في الماعين. يا خويا انت تاني لاستيك دايرة 2 مترات، ها صغره شويه. هادي راهي كاتبه jamais نزيد نجيب بويا معايا. غادي يوقف في الكرسي، شراه باغي يدير؟ راه خابط واقيلا. حرز روحك تطيح. قالت له اختك ما ديرهاش، قال لها لا خليني. Oui oui، روح على عقله، لو ما ديرهاش ما ديرهاش. Oui دخل فيها بالزليف. شارك حاسب خويا روحك جيمس بوند. لا بصح هادي راني باغي نسمعها. مزية سمعتها وسمعتها لكم نتوما تاني. هاليك صحابها كي راهم مالك راهم خارين بالضحك عليه. هوادي شيرة في زليجة وراحت ل destination خرات عليك. هذا الشير راه هاود في زليجة وراه يروح من destination خرات عليك ل destination خرات عليك. غادي يقعد هكا حتى اللي يوصل لتحت. هذا اللي دار ال design تاع هاد الزليجة خبيث، هذا باينة وين راه رايح. هذا غادي يقعد غير بلوطي حتى اللي يروح ل destination خرات عليك. هذا يدير parcours. ايا وين راك رايح؟ وين؟ Oui destination خرات عليك direct. راه يعوم normal، normalement قرد تكرع. راه طالع في السلوم normal. راه تشو لا راه مضرار، راه يتألم ألم شديد. هذه حسبت باللي كي تقعد في الدار وما دير والو ما غادي يصرى لها والو، حتى اللي الطين يقضب لها شعرها ويبششها. même ال pédale اللي حبسها خسر. صاي هذه حصلت هنا. راهي غير تعفس عليه والو مبغاش يحبس. ها ودا حبس. بصح دروك راكي حاصله وشعرك راه معمر طين. مرحبا بيك في destination خرات عليك، شعرك كاع خسر بصحتك. هذا راه ب trottinette électrique، هادو فيهم طيحه تاع كلاب. اوب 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 اوب، حرز. Oui راح على وجهه direct. صاي باينة غادي يدابزو وتتخلط. لا ناضي يضحكو دار له السلام normal. هذا راح destination خرات عليك بكل روح رياضيه. شوفوا هاد الفيديو حيرني بزاف. عليكو هنا اللواطا راهم يتمشوا normal، تبعوا ال moto في l'arrière، راه رايح l'auto البيضاء وداخل يلصق فيه direct. دروك دخل فيه وراح destination خرات عليك. هادي فهمتها، بصح على راح معاه وركب، هادي اللي ما فهمتهاش. قراتشو نشوفوها بكاميرا واحدة أخرى. أيا تبعوا تبعوا l'auto الكحلة لا موراها، ها هادي l'auto البيضاء، ال moto وين راه داخ. ايا دروك صح الفيستا لصقت له في l'auto. دروك فهمت. هذيك l'auto قداه تحسب jouet. هذا راه باغي قاري. ايا عندك l'auto غير صغيرة وعندك espace كبير بزاف، سما باينة باللي تقاري normal. هيا قلب صاحبي، روح نيشان. هيا قلب من الجهة الاخرى، اقلب. طولت طولت هكا غادي toucher trottoir. راك touché trottoir. هيا دروك قدم شوية وعاود قلب وولي. سيد خرج كاع باغي يعاود من جديد. هيا معليش concentré غاية واللي حبة حبة. قلب وين راك رايح؟ راه مكملها غير نيشان. دروك راك تقلب. لا انت مهبول انت. هذا بنادم يبغي الضيق، خليت كاع الوسع ورحت للضيق. عاود قلع خرج كاع. هذا مانيش عارف كي كان يسوق في الطريق normal. وين راك داير هاكك؟ اقلب من الجهة الاخرى. ايا راك في الوسع قاري في غردك، زيرت بزاف غادي تعاود toucher باينة. ايا معليش غير تما وزير، عاود خرج كاع. لا هذا حاجة من زوج، يا ما يزيدش يسوق يا يدخلوه للحبس. ايا حبة تالية لخاطش عييتني صاحبي. ايا قلب غير بشوية، عاود رد من الجهة الأخرى. وين راك رايح؟ وين راك رايح؟ دخلها في الحشيش ويو. لا هذا criminel، هذا normalement يمنعوه من السوق طول حياته. هذاك يخلوه هكا يجر على الغاشي في الطريق normal، اللي في طريقه يدخل فيه. عقلية تاع GTA direct. هادي اللي باغية دير cheers مع روحها في المراية. علاه تزيدي على روحك؟ شربي normal وطيري. هذه حصلت بال slip تاعها. شكون يسلكك دروك؟ شفتي روحك السيد في بلاصة ما يسلكها راهي كاميري فيها. اوه هذه باينة دير freestyle. هيا ديري لنا لقطة. هيا اوب هودت على المؤخرة تاعها، نقزت وطاحت في destination اخرى عليك. jamais تخدم مرتك في كاش حاجة معاك، لخاطرش الضربة تتكلم فيك direct. ها الاولى وها الزوجة عطاتها زوج ضربات بمادريه في même pas 2 secondes، فلقاتها مسكين. دروك راهي تضحك عليه وتقول له اسمح لي. على la faute تاعك خدمتها معاك. شو نشوفوا هذا، بالك الضربة تتكلم كيما الاخر. قرعت شو نعاودوها. لا، الاخر خير.